فيلار 2018 الايرديناميك، مرحبا بك. خلاها مصطفى. الثمن 37 ونص. هي دخلات اليوم، دابا دخلات. اللي intéressé بها مرحبا، كاين بعض هذوك غنقادوهم له. دخلت هاد الفيلار الاخوان، دابا دابا دخلت. اللي intéressé بغى réserver مرحبا. 2018، ها واحد الرباط، ال cuir beige المليح. راه كانوا موصلني شي ناس. انا علاش درت هاد الفيديو؟ والله الا موصلني شي ناس عليها. كنت بعت الاخرى وبقاو عندي شي جوج ناس النماري ديالهم باغي الفيلار. هيا دخلت هادي دابا، اللي intéressé بها مرحبا. يلاه دخلت هذاك ال pare-chocs، مازال نستيكي ونغسلو ومرحبا. المهم هذا اخبار، مرحبا. 2018، 8 الخيل، الضريبة 1500 درهم. ال aérodynamique، الله يبارك. démarrer. ها هي الاخوان، بلاتي نوريهم الكرسي. المهم دابا راه ما واضحاش، حتى الغدا ان شاء الله. ما عرفتش واش كيبان التصوير مزيان ولا لا. ها الكراسه، ها العموريه الاخوان، aérodynamique. مليحة الطوموبيل تبارك الله. المهم هاد الملاحظات اللي عليها راه حنا غنصلحوها ان شاء الله، بحال هذاك ال sticage و lavage، راه غتولي احسن من هكا ان شاء الله. jantes aluminium. Kilométrage شحال؟ Kilométrage شحال؟ 150، 140، 140. قال لي 140، 146، 146. صافي، اسكت اسكت، راه en marche اصلا. فيها هاد défaut هذا ديال المراية مهرسه، غير هذه، اما هذه كاملة مزيان، الموتور مزيان. حنا ان شاء الله نقلبوا على هذه. اللي بغى زعما واخا نتفاهموا معاه، نقادوا الثمن ديال هذه ولا نجيبوها له. مرحبا. الثمن 37 ونص الاخوان، اللي intéressé بها مرحبا.